سألتك سؤال محدد، جاوبيني. منيح ما سمع شو اللي حكينا. يلا خبره، قول لشوريا شو اللي عم تعمله. شوريا شوف، كان هاجم علي وبينفك الدواليب. شوريا، كنت عم زور دار الأيتام القريب من هون، هو طلع بوشي فجأة وقت أنا كنت طالعة من هني. شكراً شوريا، جيت بوقتك، ماني متصورة شو كان ممكن يعمل فيني هذا الزلمة. شوريا، رح أقول لك ليش إجا لهون، إجا لحتى يهددني، قال بده ينتقم مني لأنه ابنه دخل على المشفى وبسببي أنا وأبي. هلا أنت بس بتتقوى على النسوان؟ بحطك بالسجن مرة تانية. ها شوريا خلص اتركه، بكفي، خلص اتركه يروحوا بس. هاي لعبة. ايه، اجيت انتقم منها. شو متوقعين لكان؟ من وقت اجيت على دلهي اخذتوا عائلتي مني وسلبتوني ساعاتي اللي كنت فيها، وشوفوا هلا كيف حالتي بسببكم. حياتي العائلية تشتتت. شو متوقعين اعمل؟ تفضل اعمل شو ما بدك فيني. المرة الجاية إذا شفتك مقرب على أي حدا من معارفي أو شخص بخصني، صدقني ما رح أتساهل معك أبداً. يلا. بعتذر مدام، حاليا أنا مو بوعي، فقدت أعصابي بس. بلا حكي فاضي. ها أرشي، خلي سيارتك هون، أنا بوصلك على البيت. يلا. شكراً إلك، جيتني مثل الحارس المنقذ وخلصتني. ما لازم تكوني برات البيت لحالك بالليل، هالشي خطير. بعرف، رح دير بالي من هلا. بس شو كنت عم تعمل؟ أنا كنت عم حضر شغلات لمناسبة بكرة. شو في بالعلبة؟ شوية أغراض من شان الديكور تبع بكرة، بس هيك. واثقة إنك عم تخبي علي شي، بس شو هو؟ شايفة شو صاير؟ هذا امتحان لقوة حبي إلها ولإجتازه. أنا بحاجة مساعدتك، لأنه إذا فشلت هالمرة بإني اجتمع معها رح أخسرها للأبد. ماما لا تزعلي كرمالي. ماما قلت له لرجل الهدايا انه انا ما بدي شي بهاليوم، ما بدي غير جده يصير منيح ويصحى، واكيد رجل الهدايا رح يجيب لي امنيتي. للأسف رجل الهدايا تبعك ما رح يجيب لك أمنيتك أنت وأمك، لأن أمك المزيفة رح تموت قريباً مثل ما صار بفاندانا السنة الماضية، وطبعاً هيك رح ارتاح من الالتزامات العائلية. يلا ديروا بالكم منيح، وما بدي اشوف ولا اي غلط. على مهلك. ايه هنيك. يلا بسرعة بسرعة. تمام. ما بدنا اي غلط، وكل شيء يكون على اصوله. يلا يا شباب. لو سمحتي حطي هي هنيك. मुझ में ही कोई हिस्सा है तेरा, जाने क्या तू
तुझसे रिश्ता है मेरा. شوريا هيك منيح؟ فيكي بس خدها شوي هيك على اليمين لأنه بتبين أحلى. يلا بسرعة شبك. ايه خدها على اليمين. على مهلك. आजा हरफों के जैसे तुझे निकलूं तेरे होठों से लफ्ज़ों सा निकलूं रूह से रूह जरा चुकूं आजा दिल की जगह तुझको रख लूं यूं ही अक्सों मुझ में दिखता है तेरा जाने क्या तुझसे रिश्ता है मेरा. شوريا شوف لي الورد منيح ولا لا؟ إيه كله تمام. فيكي كمل شغل. لازم يكون كل شيء على أصوله مثل ما اتفقنا. ايه لك ليش هيك؟ ديروا بالكم بسرعة شوفوا الأستاذ شو صار معه. जैसे बिखरी हो फूलों पे शबनम जैसे पाया हो जख्मों ने मरहम आजा मोती सा तुझको संभालो जरा तुझे पलकों पे अपने सजा लूं जरा दिल के वर्कों पे किस्सा है तेरा जाने क्या तुझसे أنا بحبك شوريا. أنا بحبك. जाने क्या तुझसे रिश्ता है मेरा. شو قلتي؟ اللي سمعته صح؟ ما هيك قالت لي بحبك؟ ايه يلا يلا اسرع شوي اسرع يلا. مرحبا شوريا. ايه تمام هيك حلو. أنت كلك مغطى بزينة حفلة اليوم. شكرا. لا تخلوا شيء نطفوا كل شيء. استعجلوا يا شباب. أرشي شو عم تساوي عندك؟ أنا أجيت بس مشان ساعدك. حلو. طالما هيك ما عليكي إلا تستقبلي لي الراقصات من المطار. أكيد شوريا. شكراً إلك. شوريا عم يخطط لشغلة كبيرة مشان مناسبة اليوم، بس أنا ما رح خلي مخططه ينجح نهائياً. ماندار، مو مسموح بالغلط اليوم ابنه. شوريا مخطط لشغلة مهمة، خايف ما ينجح بإنه يخلي مهك تستعيد ذاكرتها. اسمعني، وقت بتكون الحفلة بذروتها شوريا بينشغل. لازم تاخد مهك وتتركوا هي الحفلة. هي فرصتنا الأخيرة. يلي عليك تساوي تخلي شوريا مشغول وأنا بتولى موضوع مهك ومنلتقي بعدها. قد ما عم حاول اشتغل بسرعة بس عم ضل متأخر. كانت أسرع شوي لأنه نحن أصلا متأخرين كتير. يلا لشوف. ماسي دقيقة بس برمي لا بقتلك الوردة. خلصنا يلا. ايه لك تذكرت شغلة. نمشي؟ دقيقة
راجعة. لك مع انك بتضلك ساعات وانت عم تلبسي وبتجهزي في حالك، بس بحياتك ما خلصتي بسرعه. خلص ما نحن رح اصلا طول. متاخرين كثير. يلا لشوف يلا. ايه حدا من عائلتنا لازم يروح، لانه فاندانا رفعت لنا راسنا. لا تاكلي هم ابي ونيف بنوب، انا بدير بالي عليهم. لازم تروحي لهنيك وتشجعيها، رح تنبسط كثير اذا شافت حماتها جايه حتى تشجعها. سيد شارما، انا كنت عم حاول اقنع ماما تروح على الحفله، بس هي رافضه تماما. ايه فيك تروحي معنا اذا بدك. انت طول عمرك بتحبي الاكل اللي بتعمله كنتك، وبهذا اليوم رح تشوفيها عم تحصد جوائز على مهاراتها بالطبخ. تعالي معنا. بدي تروحي لهنيك لتخلي عينك على فاندانا وبس. بتصل فيكي بس لدبر سيارة، ماشي؟ انبسطي. تفضلوا يلا تفضل شرفوا. لازم ترجعي لي اليوم. قدم هي الأكلة مع المقبلات، كل المقبلات، وقدم هالصحن أول. اهلا مرحبا سيد شوريا. كيفك؟ اهلا وسهلا فيكم باحتفال مطعمنا اليوم. نحن هون بوايت تشيليز سعيدين بحضوركم. شكرا. ومنتشكركم على هالشيء. لو سمحتوا لو من هون. سمحت. شكرا. تفضل. شكرا تفضل. لك. شكرا لك. رجاء فيكي. ايه اهلا وسهلا. وهدول معهم كمان. ايه رح ارفع معنوياتها، بس شلون؟ ايه تمام، كل شيء تمام هيك. تفضلي، صارت جاهزة. ماشي. عيد سعيد. شكرا. عيد سعيد. أنا رح أعمل كل جهدي بس مشان تكون الحفلة ناجحة. ناقصنا شيء؟ لازمنا شغلة. هي الحلو. الحلويات هي. أنا قصدي ابتسامتك بس. هي الليلة كتير مهمة لإلي، وفيك تقولي إنه هي الليلة أهم ليلة بحياتي كلها. عندي كتير شغل وكمان آمال فيه. كنت عم تحاول تقلي شيء، أنا لازم أعرف شو هو، وقد ما حاولت ما عم أقدر أفهمك. شو صار لي أنا؟ ليش كل ما غمضت عيوني بشوفك قدامي؟ بتمنى أني أتذكر كل شيء أو ما أتذكر شيء. منيح إنه رح نروح بعد الحفلة، وإلا ما بعرف شو كان صار. حلو، أكلتي المفضلة. أنا بحب هاي الأكلة وكتير كمان. كلها. هاي العلبة كلها لإلك، وجبت لك طاقية رجل الهدايا، وهي هدية العيد كمان. أيوة، عاد تسلى وأنت وعم تاكل وتفرج على التلفزيون. وين جهاز التحكم؟ وين الجهاز؟ ليكو. هيا بنا. وهيك أنا رح أعمل اللي بدي إياه.
يا ترى شو عم يخطط شوريا بسرية؟ حبيت كتير الأكلات اللي قدمتوها، كتير طيبين. شكرا، الفضل بهالشيلة اللي طبخت. اليوم بهالمكان رح يكون آخر مشوار لمهك. ايه ليش لا؟ كل شيء رح يكون مثل ما اتفقنا. بدي سافر من دلهي اليوم، وما عاد رح يكون عند حماتي أي شكوى ضدي مرة تانية. فيكي، بظن إنه صار لازم تقدم العشاء. الراقصات رح يبلشوا، فينا نبدأ العرض هلأ. أنا رح أتأكد من شوريا، بس بسرعة شوي إيه؟ لأنه الضيوف رح يملوا. ايه تمام ماشي الحال. رح حضر العشاء. هي عن جد بتستحق هالجائزة. وقت بيكونوا الكل مشغولين بالرقص والعشاء هون، أنا رح طالع أمه لماندار ومع مهيك بأسرع وقت. شكرا. مرحبا، تفضل. أهلين. شكرا. إيه ضيفهم كمان. ايه كتير. وينك؟ ما قلت لك تكون هون على 7:30؟ بشو كنت مشغول؟ خبرني لشوف. ما دخلني بشي، بدي اياك تكون هون خلال 5 دقايق. أنا عم واجه كل هاي المشاكل كرمالك بس بابا. يا ريت لو كان فيني موتك هون واخلص منك، وبسببك الأمور كلها عم تروح للأسوأ. واليوم رح أنهي كل مشاكلي بدلهي، وبتنتهي مشاكلي وقت اللي رح أقتل كنتك المزيفة مهك. ألو، ايه أنا رح وصل. أنتي بس ديري بالك، اشغلي الكل ورجعي مهك مع أمي لعندي لهون. هذا اليوم رح يكون آخر يوم بالدنيا بالنسبة لمهك. سكري هلأ، رح أتصل بسائق الإسعاف. ايه وين صرت؟ مانك قدران توصل على عنوان بسيط كتير؟ خليك، أنا بعرف أوصل لك سخيف. واليوم رح انهي كل مشاكلي بدلهي، وبتنتهي مشاكلي وقت اللي رح اقتل كنتك المزيفة مهك. هذا اليوم رح يكون آخر يوم بالدنيا بالنسبة لمهك. مهك، حياتها لمهك بخطر، لازم روح انقذها هلا. عمي، وينه شوريا كنا؟ ما بعرف بصراحة، أنا ما عاد شفته كمان. سيداتي سادتي، اسمعوني لو سمحتوا. اليوم أنا شوريا حبيبي، اليوم بدي دمر كل مخططاتك ودمر أي شي معه. تفضل. بدي أخبركن شو عم يصير هون؟ فيكي، ايه روح شوف شو عم يصير. ماشي حاضر. شوف لي شو القصة. يلا. رح أقدم لكم اليوم شخص كتير مميز.
لك أنا فيك تنتبه بعتذر شوي؟ كثير. يلا خذ هاي من هون. ايه ماشي حاضر. يلا. قديش ماندار سخيف، شو اللي مأخره لهلا؟ شكلي رح أعمل كل شي ولحالي كمان. لو سمحتوا اعطوني انتباهكم شوي، لو سمحتوا. خلص بحكي بدونه. الشي اللي بدي لكم اياه مانو شي خاص بالعمل. انا ماني جاي لحتى احكي عن نجاحي، انا بدي اقدم شخص مميز، وطبعا جهوده ساهمت لدرجة كبيرة بإنجاح هذا الحفل. بالحقيقة هالشخص هو فاندانا. يلا روحي بنتي. وما فيني انكر حقيقة اني اليوم متأثر عاطفياً، لأنه في إنسانة غيرتني وبشكل جذري كمان، تغلبت على المشاكل، واجهت التحديات واستمرت بهذا العمل، وأثبتت نفسها مثل زوجتي مهك تماماً. عملت مثلها، هي فاندانا. وهذا اللي خلاني عاطفي، لهيك حابب أعطي فاندانا جائزة كتير مميزة. فيكي تفضل. فاندانا، كلنا منعرف انك ما فزتي بالمسابقة بس، كمان فزتي بقلوب الكل. انت مو بس طباخة بارعة، انت كمان كتير انسانة رائعة. زوجتي مهك كانت مثلك، واليوم حابب شارككم أحداث بحياة مهك اللي كانت نموذج لكتير ناس. خلونا نسترجع شوية لحظات من المتسابقة اللي قدرت تحولني لشخص أفضل وخلتني حب مهك. الشاشة لو سمحتوا. ومعنا المشترك سانيوكتا من مدينة أجرا، واللي بحب الطبخ من طفولته، والمشترك مارك من مدينة جوا، واللي بحب يحضر الأكلات البحرية دايما. وفي عنا مشاركين كتير اليوم. إذا وصل المتسابق رقم 7 قريبا منبلش. عدوا معي. 5 4 3 2. لو سمحتوا. أنا قلت لك أهلا بمسابقة أفضل طباخ، أعطوني الجائزة. بس قبل نحن عنا قصة وكتير مهمة لمهك بخصوص هالجائزة. أول شي طلبته التجهيزات. سفو مهك، بقبل اعتذارك بحالي إذا قبلتي مني هالهدية، رجاءً.
ابني نيف. اليوم سوف يخسرون أمامي. هيا. لا سوف أخسر أنا. ابني. لا لن أخسر. هيا بسرعة. هيا أسرع بسرعة. أبدا. هم سوف يخسرون. هيا بسرعة. أخسر. هيا. شو هذا الصوت؟ عن جد انتم ما منكم فايدة، مو معقولين بنوب. يلا استناني جاي. ما فيك تعرف عنوان بسيط؟ جدو منيح، رجل الهدايا عطاني أمنيتي. ايه جدو صار منيح كثير منيح. أنا رح اتصل بالبابا وأقول له فوراً. نيف وين أمك؟ ماما وبابا راحوا على مطعم شوريا لأنه عامل حفلة كثير كبيرة هنيك. نيف لازم نشوفها فورا. أنت ولد شجاع صح؟ يلا خذني لعند أمك. نيف يلا بسرعة. هاي يلا بسرعة لأنه نحن بالأساس مضيعين وقت ومتأخرين. لك شو عم يصير؟ شو هاليوم السيء هاد؟ وينك هلا؟ وصلت الإسعاف، ليكني جاي. اسمعني، ما معنا وقت أبدا. طيب ماشي. ايه فهمت عليك. وانت لا تنسي تعملي اللي قلت لك عليه. ديري بالك منيح. خلص فهمت كم مرة رح تعيدي. يلا امشي. اليوم رح انهي كل شيء. ما عاد اقدر اتحمل. أخي تاخذنا على مطعم وايت تشيليز لو سمحت. ممكن تسكري التليفون بقى؟ نيف ليش تارك الباب مفتوح نيف؟ جبت هدية صغيرة لحتى أعبر لك عن شكري. شو هاد؟ إيصال ب2.5 مليون. مدام كيف شفتي هذا الفيديو؟ قدرتي تفوزي بقلوب الكل، شو حابة توجهي كلمة للناس اللي هون؟ مدام شكلك خايفة، ممكن أعرف شو السبب؟ بس بدي أفهم شو اللي عم يصير لي. شو صار؟ شكلها عم تسترجع ذاكرتها. مدام لو سمحتي تصريح واحد بس. دقيقتين ما بنأخرك، بس سؤال واحد لو سمحتي مدام. شو بدنا نعرف لو سمحتي رجاء بكفي هيك. لذاكرتها. لو سمحتي روح يلا بسرعة. تصريح واحد. فاندانا وقفي. تصريح واحد وقفي لو شوي. سمحتي. ارتباطي بمهك بلش بحادثة محزنة كتير، بس أنا حابب نبلش صداقتنا بشي مفرح. حابب أعطيكي شغلة قبل ما تروح. خدي مني هالهدية الأخيرة. فيكي. ايه أخي. تفضل. هي هديتي الأخيرة لإلك. شو هي؟ هدول أغراض مهك خلتني كفي الحياة. بما أنك رايحة أنا حابب أعطيك إياه.
إنه نضل محتفظين فيهم مو شي سهل أبدا. عطيتك كل أغراض مهك اللي أنا محتفظ فيها. كمان احذفي رقمي من تليفونك لأنه ما عاد في أي داعي له، ومن ناحيتي ما عاد رح أتصل فيكي أو أزعجك، وأنتي ما بقى تتصلي فيني وتعصبي. وطبعا نحن من هلأ ورايح رح تفترق طرقنا. في شخص قال مرة نحن مو لبعض، طلع هالشي صح. تذكرتي هيك شي؟ ولا مو متذكرة؟ تذكري، حاولي منيح. أشكالهم بتشبه بعضها مو هيك؟ تذكري ما هيك؟ فكري منيح، هذا ما بيذكرك بشي؟ حاولي تتذكري، شوفيهم. تذكري ما هيك، اطلعي وحاولي تتذكري، هاد تذكار حبنا أنا وياكي، لازم تتذكري شي. قولي ما هيك. لا، أنا ما تذكرت شيء أبدا، وما راح أتذكر أي شيء. أنا حاسة بدوخة. لشو عم تعمل معي كل هالشي؟ شو هاللعبة اللي أنت عم تلعبها؟ أنا ما بدي ضل هون، أنا ما بدي ضل هون، رايحة، ما بدي ضل هون. ما هيك، ما هيك، ما هيك. ما هيك. ليش عم تعمل كل هالشغلات؟ شو هاللعبة اللي انت عم تلعبها معي؟ أنا ما بدي ضل هون، خلص ما بدي ضل هون. ما تأخرت عليها، كثير حلوة. وين رح تروح مهك؟ ايه تمام. وين ممكن تروح؟ عن جد ايه معك حق، صوت الأجواء هون كثير حلوة. يلا شوريا تعال معنا، يلا. تهانينا يا شوريا. بعدولي. شوريا يلا يا شوريا، يلا يلا تعال. يلا يا شوريا، يلا كمل حرك حالك. شوريا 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 شوريا، يلا يا شوريا، يلا
نحرك شوريا انبسط انبسط ساعدك يا شوريا فرجة حلوة هي يا سلام هي أحلى سهرة مبسوطين. لازم تكون تذكرت، متأكد من هذا الشيء. هي متذكرة، ما رح خليك تضيعي. أنا متأكد إنها استرجعت ذاكرتها. وين ماندار هلا؟ شو بدي أعمل مع شوريا؟ أخي نحن ما معنا وقت أبدا، لو سمحت أسرع. أنت شفت ابني وأبي شيء؟ لا ما شفته. شفت اللي أبي وابني؟ لا. أنت شفت أبي وابني؟ اللي إجوا لعندك شيء؟ شفتهم راحوا باتجاه موقف التاكسي قبل شوي، ما بعرف غير هيك. يعني هذا الرجال رجع لوعيه. بعد ما رجع لوعيه فورا رجع لأساليبه القديمة. أكيد راح لحتى يشوف مهك، بده يدمر لي حياتي. اليوم بقتله وبخلص منه، هو ومهك. رح أقتل كل مين بيحاول يوقف بطريقي. هلأ صار الوقت لحتى فرجيهم مين بيكون ماندار. إيه، وإلا أنا رح أقضي حياتي كلها معفن بهالسجون. لا، ممكن روح؟ يلا روح. أعطيني مصاري. ارتباطي بمهك بلش بحادثة محزنة كتير. تذكري مهك، قولي، تذكرتي شي؟ حاولي تتذكري. شوفي هاد، ما بيذكرك هاد بشي؟ حاولي تتذكري أي شي مهك. هاد ما بيذكرك بشي؟ هاد تذكار حبنا أنا وياكي. أنا بدي بعد عن كل شي، بعد عن كل شي هون، بس لازم أعرف شو حقيقة حياتي. أحياناً أكيد رح تتذكري. هذا تذكار حبنا أنا وأنتي. أكيد تذكرتي شي، قولي. ما بتقدري تبعدي عني وعن هاي الذكريات. اطلعي فيه منيح. أكيد لازم تتذكري شي. قولي مهك، يلا قولي. فاندانا، انت منيحة؟ امشي، ماندار اتصل فيكي. مهك! مهك استاذ لا ترجع تعيد الحكي مرة تانية، بترجاك تتركنا. نيف ناطرنا فاندانا، يلا امشي. وين رايحة؟ تذكرتي شي مو هيك؟ مبين على وشك انك تذكرتي شي صح؟ بس ما بدك تقولي. انا بدي اسمعها منك مهك. شو عم يدور براسك؟ خبريني. قولي مهك، قولي الحقيقة بس. خلي الكل يعرفوا انه رجعت لك الذاكرة. استاذ اتركني امشي بقى. انا ما عم اتذكر ابدا. هالذكريات المخربطة ما بتعني لي اي شيء. انا عندي شخصية واحدة وبس، انا بكون امه لنيف. واذا كنت انا امه لنيف فكيف ممكن كون مرتك مهك؟ جاوبني يلا، احكي، جاوبني. الحقيقة الوحيدة انه انا كون امه لنيف، واضح؟ شوريا